يو فيديو جديد وضرب نار. يا جماعه احنا بس حبينا نغير المقدمه. وطبعا الفيديو اللي فات اللي هو مش عارفه هو نزل امتى بالظبط، هو كان بنفس الهدوم عشان احنا كنا قلنا ان احنا هنعمل جزء بسيط، بس الموضوع اندمجنا انا وهو فيه قوي. بس قعدنا نهزر وندخل ودخلنا مكالمات، فاللي ما شافش الفيديو اللينك في الديسكربشن يدخل تاني يتفرج عليه. هو كان هزار فهو بنفس اللبس. دلوقتي بقى هنعمل فيديو اصلا اللي احنا كنا داخلين نعمله، صح؟ فيديو اسمه ايه يا اسلام؟ لو خيروك. ماشي، هو فيديو لو خيروك. الفيديو عبارة عن سلطان طبعا ابن عمي ورا الكاميرا هيسألنا الأسئلة لو خيروك، واحنا حبيبي واحنا الاتنين كل واحد هيختار بقى حسب رغبته. طبعا الأسئلة هتبقى صعبة باين عليها عشان المفروض ان هو يسأل سؤال او يعني سؤالين، هيقول لك لو خيروك بين وبين واحنا هنجاوب، يعني نقول يا ده يا ده. ولو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك سبسكرايب كومنتات كتير. يلا بينا نبدأ. ومعانا اول سؤال ده الاسلام. قول يا سيدي. بص يا سيدي، بيقول لك لو خيروك بين صديقك اعز صديق ليك وحبيبتك، ها حبيبتك ها حبيبتك وصديق الناس دلوقتي يلا الصديق. ده سؤال محرج. اعز صديق لو ليك. قلت لصديقي اللي بحبيبتي هتزهق. ما عنديش حبيبه اصلا، صديقي انا ما عنديش حبايب. عندكش حبايب يعني؟ الواد ماشي ماشي ماشي. صديقي. يلا. طيب السؤال التاني ده بقى البسمله. مش مطمنة بس يلا. بص يا ستي، لو خيروكي بين انك تشيلي حواجبك ولا ما تكوني من غير سنان خالص، يعني تبقي من غير حواجب ولا من غير سنان؟ انت جبتني من هنا ولا ايه؟ من غير حاجة من غير سنان؟ تعيش طول حياتك شكلك وحش من غير حواجب. من غير سنان مش تعرفي تاكلي ولا اي حاجه. من غير حواجب. من غير حواجب خالص؟ الحواجب عادي لكن ماشي. السنان لا. هرسمها بالمثل صح. عادي. لا، ما هو من غير لا، حواجب مش دي هتترسم فانت ولا هتعيشي من غير هتتعمل. اي حواجب. بس تمام من غير حواجب. طب تمام. ما تزعليش بقى، ما اعمل فيكي مقلب واشيل لك حواجب. مش انت مستغنيه عنها، مش دلوقتي دول مستغنيه عنها. طب بص يا سيدي، لو خيروك اسلام بقى المره دي، ماشي يلا. لو خيروك انك تفقد ذاكرتك، يعني تعيش من غير ذاكره وتعيش مع اصحابك، تمام؟ لو ما عندهمش صحاب انا ما عنديش صحاب. ولا تفضل ذاكرتك موجوده وتعيش لوحدك، يعني انت ما يبقاش في ذاكره بس تقعد مع اصحابك، ولا يبقى في ذاكره وتقعد لوحدك؟ اقعد لوحدي. تختار ايه؟ سؤال محير. تختاري بقى. تختاري. اختار ايه؟ والله انا اصلا ما عنديش صحاب فاختار لا ده هو بصراحه في الندالة ما عندوش شمار حميد، يعني ما كانش عنده حبيبه من شويه ولا قال لك عنده. انا ما عنديش صحاب ولا حبيب. ما اختارش احنا الاثنين حاجه. عندنا تحت البيت فانزل اقعد معاهم وخلاص. السؤال الجاي لي بس. السؤال الجاي ده بقى البسمله. انك ترمي تليفونك من الدور السادس ولا ترمي قطه من الدور السادس برضو؟ يلا. صعب ده. انا عارفه انها بتعشق تليفونها. تليفونك ولا قطه؟ انتوا ايه يا جماعه؟ احنا ما اتفقناش كده يا جماعه. جماعه. اتفاقات ايه ياما خلاص. انا اختار. أيوة. وللاسف ارمي تليفوني عشان مش هقدر ارمي اي ما كائن مش حي. تقدري ترمي قطه. لا اكيد تمام، لا. واخد بالك انت يا اسلام يعني. ترمي تليفونها. تمام. ماشي. التليفون كده المقلب التاني اهو. لو خيروك يا اسلام، تمام، بين صديق غدر بيك ادي ام مش الاصدقاء. عارفه انت هتقول الاصدقاء معايا. ولا عدوك؟ لو ايه؟ لو خيروك بين صديق غدر بيك ولا عدوك؟ لا انا عدوي عارفه، لكن صديقي اللي يغدر بيا انا ما بحبوش. يعني هتختار مين؟ والله هو سؤال محير، بس انا ما قلت لك ما عنديش صحاب والله، فانا اختار ان انا اقعد مع عدوي. طب حتى تمام. نعرف نتخانق مع بعض. بص يا ابشر ستي، يا تيمور. قول لها هي صديقك عشان لو جبت لي صديق انت كده تبقى مقفل. طب بص، لو تختاري انك تقعدي جنب واحد ريحته معفنه بمعنى الكلمه، ولا واحد عنده كورونا؟ واحد عنده كورونا طبعا، ده مش محتاجه تفكير عشان ما بطيقش اصلا لا نفس حد ولا اي ريحه. واحد عنده كورونا واحد يعني عنده كورونا. فيها حياه وموت دي. هي عندها يعني- موت ومرة حملها ما والناس عنديش عندها فوبيا من الريحة الموضوع عندها فظيع. تمام. مقلب خاله اللي فات اللي هو ريحه وحشه ده عدى بالعافيه اصلا معايا، يعني فضلت اكح بعديها، بس هو يعني حقيقي ما بطيقش خالص ريحه وحشه.
ونيجي بقى للاستاذ اسلام الشهم الصديقة طبعا. الرجولة. طبعا مش قول لي بقى، عارف لو جبت لي صديق او الفظيع الشهامة. ماشي. بص يا سيدي، لو خيروك انك تنقذ طفل وانت تموت، ولا خيروك انك ما تنقذوش وانت تعيش؟ السؤال اثر فيا. ايوه السؤال اثر فيا. لا والله يا ابني، لا بجد هختار انقذ طفل واموت. لا هتاخد ايه ولا كام وليه، ده العشق لو من قلب طالع العمر حتى نضحي بيه. حبايب اهم حاجه شهم يا جدعان والله. لما تكون في ده كلام بس يا جماعة عشان بتجيبي لي دلوقتي الطفل ولا هيعرف ولا هعرف. ولا. بص يا بسمة دلوقتي، اتفضل يا سلطان. لو خيروكي انك تشوفي الاشباح ولا تسمعي صوت الاشباح، يعني انك تفضلي طول حياتك تشوفي الاشباح ولا تسمعي صوتهم طول حياتك، تفضلي تسمعي في صوتهم بقى وما تشوفيهمش. انت بتقول ايه؟ انا عندي واحدة. يعني تشوفيهم ولا تسمعيهم؟ عندي مشكلة فيها اصلا. اشوفهم ولا اسمع صوتهم؟ اه هو انا في تلك الحالتين هتجنن، اكيد لو شفتهم واكيد لو سمعت صوتهم، فا فهي مش فارقة كتير. لا اختاري بقى، يعني انا بقول لك لو يعني اكيد خير. لو شفتهم هموت من الخضة. تفضلي اكيد ايه؟ لو سمعت صوتهم هتروش. هتفضلي ايه؟ افضل ايه؟ اشوفهم يمكن يحققوا لي الحاجات اللي هقول يا فانوس السحري هو. اسلام بقى، سيب لنا السؤال ده الاسلام. بص يا اسلام، قولي لي يا خش الاسلام. بص يا حبيبي، أيوة. عشان انا عارفه ان انت قلبك طيب. حبيبتي لو خيروك ما بين ان انت يبقى معاك فلوس كتير ولا تعيش بصحتك وما يبقاش معاك فلوس. لا الصحة يا ولد. الدراع ده يجيب ألف. مش بقول لك الشهامة. ده الدراع ده غطي غطي بسرعه. يعني ايه بقى؟ ايوه بس حلو كده. يعني يقول لك ايه، دراعك احسن من فلوسك. ايوه مين اللي قال بقى كده؟ بيقولوا كده. ده في جمله استاذ محمد رمضان قايلها، صاحب دراعي وعم قرشي واي حاجه تاني ما افتكرش. استاذ عادل امام اللي قالها. استاذ عادل امام. استاذ عادل امام. عادل امام اللي قالها؟ ايوه استاذ عادل امام اللي قالها. عادل امام في فيلم سلام يا صاحبي، انا بحب الفيلم ده قوي. لا والله. والله ما اتفرجت عليه ما شفتهاش. بيقول لك صاحب دراعي وعم قرشي واي حاجه تاني ما افتكرش، ده السادات اللي قالها. محمد امان. دي اغنيه صاحب دراعي وعم قرشي يا واي جماعه حاجة ما تاني علينا، ما المهم ان الجمله دي مهمه يعني. يلا السؤال اللي جاي ده بقى البسمله. ايوه عشان حبيبتي يا بسمله قلب ماما يا ناس. بصي بقى يا قلبي، لو خيروكي ما بين ناخد الميك اب بتاعك كله وما تستخدموهوش تاني، يا اما ما تدوقيش الشوكولاته مدى حياتك تاني. يعني يا جماعه هشوف بسمله. تستغني عن الميك اب ولا تستغني انا عن عارفه ان هي الشوكولاته؟ بتعشق الشوكولاته. السؤال والميك ده اب ما جاي تقدرش من ماما، تستغنى. فيعني الموضوع بقى صعب كده. يلا يا قلبي، يا الميك اب وده فعلا هيحصل فيكي، استغني عن الميك اب خالص وتستغني عن الشوكولاته ما تاكلهاش ابدا. شفت بسمله؟ لا كانت قاعده معايا من شويه. لسه معديه من يلا حبيبتي، يلا يا قلبي، يلا يا روح. يا ماما بتحبك يلا خالص. السؤال ده ليا، اختار ان انا ما احطش. انت هتحط ميك اب؟ انا لكن الشوكولاته ده عيش من الصراحه. ايوه برضه ما اقدرش اعيش من غير شوكولاته. لا بس انت تختاري الشوكولاته عشان انت بيقول لك تستغني عن ايه؟ جمالك طبيعه كده من غير ميك اب ولا اي حاجه، انت جميله ما طبيعيه. تسوحنيش. ها اخترتي ايه؟ الشوكولاته. مش تستغني عن الشوكولاته؟ لا تستغنى عن الميك اب. تستغني عن الميك اب. هو السؤال بيقول لك تستغني عن الميك اب ولا تستغني عن الشوكولاته؟ تختاري ده. هي بتحب الشوكولاته جدا. ما بحبش الميك اب ابدا. خلاص مش هتحطي ميك اب تاني. لا احط ميك اب تاني اكيد. اتعلم ميك اب بس ممكن يلا لما السؤال اللي اتعلم بعده بقى الموضوع يتغير. سلطان، ادخل انت. السؤال اللي بعده بقى ايوه لاستاذ الفاضل اسلام. هيجيب لك صاحبه. عارف لو جبت لي صاحبي والله ما مش هجاوب. لا بص يا عم، لو خيروك انك تتجوز بنت خالتك ولا بنت عمتك، يلا. اوبا ده احنا كده نضرب في العيله احنا بقى. كده يعني الاكس والعيله لا هم اصلا ولاد عمي اصلا ما يعني. لا. امامير وحلوين والباقي كلمه على ولاد عمك. بس ولاد خالتي آه، حلوين.
لا وبصراحة في يعني ولاد خالتي فيهم حلوين كتير. اختار ولاد خالتي. لا، انت ولاد هتفضل عمي. مين يعني؟ انت بتختار مين؟ انت هتختار ايه؟ اختار ولاد خالتي. ولاد خالتك ولا ولاد عمتك؟ لا ولاد بنت خالتك ولا بنت عمتك؟ ولاد لا، ايه؟ بنت انا عارفه انت بترمي عليا، ماشي. انا عارفه. طيب كده طيب خلاص العيد. نعدي الحتة دي، نعدي الحتة دي. لا هتقطعنا أيوة. الجمله دي. يلا بسملة بقى. ايوه. لو خيروكي انك تاكلي فلفل حراق ولا حراق جدا، ماشي. تمام، ولا ليمونة تعصريها في عينك؟ يا جماعه انتوا ليه بتعملوا معايا كده في ايه؟ ايه؟ اكل فلفل حراق جدا. لحد ما تخلصي نجيب كله. فلفل لا، حراق. انا ممكن تمام أجيب فلفل تمام دلوقتي. تمام هاتي فلفل، قرن لا. فلفل كده. انتوا بتقولوا ايه؟ تمام خلاص هاتي قرن فلفل. انا اوعدك ان انا بعد الفيديو هاكلها فلفل حراق. يلا. ده سؤال اسلام. ماشي. تمام؟ ماشي. اه. بص يا سيدي، بيقول لك لو يعني تفضل انك تسمع حمو بيكا ولا اسلام المرج؟ ها؟ اسلام المرج. طبعا. اسلام المرج. اسلام المرج. اسلام المرج. عملت فولو. اسلام المرج. فولو باك. اسلام المرج. نزلت تستا. اسلام المرج. واسلام المرج. اسلام المرج. انا غلطان ان انا سألت السؤال ده. انا غلطان. حمو بيكا اللي يجي جنب اسلام المرج. طب سؤال بقى ده البسملة. ايوه. تفضلي انك تتجوزي حد انت بتحبيه وهو مش بيحبك، ولا هو بيحبك وانت مش بتحبيه؟ فاهمه؟ ايوه، اختاري بقى واشجيني يعني بقى. انت اللي بتحبيه وهو مش بيحبك، ايوه. ولا هو بيحبك وانت مش بتحبيه؟ حلو أيوة. السؤال ده انا عايز اجاوب عليه. انتوا اصلا بتقولي يعني انا اصلا شخصيه اوفر في احنا ممكن مشاعري نسال شويه. اسلام نفس السؤال بس ما يتخلص. هسأله الاسلام لو عايز. هو اللي انا بحبه ما بيحبنيش. اللي انت بتحبيه هو ما هما بيحبكيش. بيحبكيش. واللي هو بيحبك انت ما بتحبهوش، فانت تختاري مين بقى؟ يعني هختار اللي طب أيوة. انا اتجوز واحد ما بحبوش ليه؟ ماشي. ليه اتجوز واحد هو ما بيحبنيش؟ هو قدامك يعني أعمل اختيار، إيه هو ده دلوقتي؟ كده، هو اختيارك انت كده. اختاري. لازم هنا السؤال تختاري بقى. يعني مش لازم دخلتي؟ تختاري حد. ها. نام ساعتين أنا عارفة مثلا. الموضوع صعب الموضوع صعب قوي. هختار يعني. اختاري طب لو ما يمكن اللي ما بحبوش هو هيخليني بحبه. انت بس اختاري، لا، هختار اللي بحبه. او تختاري ان انت لا، بتحبيه بس هو ما بيحبكيش. هو ما بيحبكيش. يعني ممكن يحبك. ما هو بقى في المستقبل بقى. والله لا هخليه يحبك. الدنيا خالص كده. يعني قولي له اول ما تقولي الجملتين دول هيحبك على لو طول. انا اختار اللي بتحبني. ليه بقى؟ اشمعنى؟ اتفضل. طالما انت بقى عادي انا ما بحبهاش عادي. ليه؟ ازاي تعيش مع حد ما بتحبني. بتحبوش؟ بقية حياتك مع حد انت ما بتحبوش. عادي. أنا تفضل طول بالنسبة عمرك لي عادي. تدور على الحب وما بالنسبة لي- تلاقوش. بالنسبه لي عادي. واحده بتحبني ايوه هي يعني هتسمع كلامي ايوه. وهتقع بس تحت انت كلامي. هتسمع كلام كل حاجه بس انت مش هتحبها عشان الحب مش بايدك. يا ستي مش عايز احبها، مش هبقى عايش معاها. هو داخل يخونها اصلا يا بس بنتي. ساعات ما انت ما بتحبهاش. يا بنتي لا، هو الرجاله اليوم موضوع عايز- تاني. عايز واحدة خيانة. بتحبني لا والله خالص. ما فوق، مش خيانه، مش هخون. لا معلش بقى، ده احنا نقعد بقى نكتب لا. الفيديو بقى نشوف الحوار ده. اسمعيني يا حبيبتي. انت بتقول ايه؟ يعني انا دلوقتي لما اتجوز واحده بتحبني وتبقى تحت امري تحت طوعي. هو انت لابس فردة وفردة؟ حضرتك. تعمل موضه. حضرتك. ولا اعملي وروحي وسوي وتعالي هتعمل. بس انت ما بتحبهاش، ما هتعمل ولو قلت لك انها مش هتعمل هي تعرف هتعمل. تعيش مع واحده في قلب البيت وانت داخل خارج شايفها في قلب البيت وانت ما بتحبهاش؟ ماشي مع الوقت هحبها عشان هي مراتي. قدر ما حبيتهاش. ما اخلف منها احبها عشان هي تبقى ام يا ابني. حبيبي طب ما انت ما حبيتهاش ليه قبل الجواز؟ خلاص انت ما بتحبهاش، الحب مش بايدك. تمام، شفتها مره اتنين تلاته واتكلمت وما حبيتهاش برضه. ايوه. اتجوزت وبرضه ما بتحبهاش. ليه بقى تتجوزها طالما انت ما بتحبهاش؟ عشان هي بتحبني. امي قالت لي مثلا خد اللي تحبك وتخش اللي تحبها. الله هو انا امي الله قالت لي الله. نفس سقفة الكلام. سقفة سقفة الإسلام. سقف الإسلام. هو يعني نفس المثل بس كلام لا. خلص. وبكده يا جماعه يكون فيديو النهارده خلص. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، سبسكرايب للقناه، فعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل تعملوا جديد. كومنتات كتير حلوه شبابكم عشان حقيقي الكومنتات بتاعتكم بتفرح. يلا 1 2 3. ولو الفيديو ده يا جماعه وصل 50,000 لايك هنعمل لكم جزء تاني برضو من لو خيروا. اخش بقى انا الدعايه او ليه بقى؟ كلمه وكلمه. انت كلمه وهي كده. الدعايه. ناس انت وليه ناس كتيره بيخشوا يكلموني. ناس كتير كانت عايزه تتواصل معايا. ماشي. طب وقف. قول بقى انت لينك في الديسكربشن. ماشي.
وناس كتير يا جماعه كانت بتكلمني على لسه بتكتب لي كومنتات ان هي عايزه تتواصل معايا. اللينك بتاع الجيميل بتاع بسمله تحت في الديسكريبشن. اي حد عايز يتواصل، اي حد عايز يتواصل معاها او الدعايه او الاعلان عامه ينزل اللينك تحت في الديسكريبشن ويبعت لي مسج واحنا هنرد عليه. يلا باي. باي.